तुसां कितने वक्त तो दर्द है टांगा दा? 4 महीने हो गए यार। शिद्दत पे दर्द है ने? जी जोरा दा दर्द है? जी जोर आराम होया कि नहीं होया? हाँ आराम। तुसी अपनी तबीयत कितनी सही हुई है? मैं तो थोड़ा और की तकलीफ होंदी है सी ने हुन होंदा है सिर में दर्द नहीं होता थोड़ा थोड़ा होता है ज्यादा नहीं। बड़ा बनिए तो उससे मैं दे देता है चारे दर्द है सड़दा में दा इसका सारा दिया है हेलो सड़दा है या दर्द है? चारे का जरूर होता और मैं देता पहले ठीक है हम तो इनके चलो मतलब जिस आदमी दा मैदा खराब रहा सिर पे दर्द होया ना जी ते नींदर ना आवे जी ये त्रै लामतां अगर होवन ते उस आदमी को जिन्नात दी मिसाल होंदे ने अच्छा ते फिर मैदा खराब जादू नाल भी होंदा है अच्छा जिस आदमी दा जादू दे असर होवन उसको उसको ख्वाबों में बिल्ली कुत्ता वगैरह नजर आसी गांव में झूठ वगैरह देखसी ते चीज तो गुम देखसी ना कोई चीज गुम जुलदी है चप्पल कपड़ा रात ये जुलदे हो पहाड़ी ते नहीं चढ़ते हो कदम नहीं उठता ये चार पांच ख्वाबों में देखते अच्छा ये पानी पीना पानी जिसमें ते लाना लेकिन तकरीबन 1.5-2 महीने में ठीक हो जाता आदमी अच्छा अगर वो चीज़ें कर सो देता अगर वो चीज़ें नहीं करते तो फिर मरीज नहीं ठीक होता किसी का समझाने त्रै दफा दम पा के समझाने के काम इस करना मैं तो मेरी तकलीफ शुरू हुई है इस ना सिर में दर्द हो पहले दर्द होता सा पहले भी होता सा सिर में दर्द के बाद नींद ठीक आती लगी थी नहीं आती بين أحد من الرسل وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وأنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطل ان الله سيبطل ان الله سيبطل ان الله سيبطل ان الله لا يسلم المفسدين ان الله لا يسلم المفسدين ويحق الله لك بكلمات ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطل ان الله سيبطل ان الله سيبطل ان الله سيبطل ان الله لا يسلم المفسدين ويحق الله لك بكلمات ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطل ان الله سيبطل ان الله لا يسلم المفسدين ويحق الله لك بكلمات ولو كره المجرمون اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل اعوذ برب الفلك من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الفلك من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد اعوذ بالله من شر النفاثات في العقد اعوذ بالله من شر النفاثات في العقد اعوذ بالله من شر النفاثات في العقد اعوذ بالله من شر حاسد اذا حسد اعوذ بالله من شر حاسد اذا حسد اعوذ بالله من شر حاسد اذا حسد اعوذ بالله من شر
حاسد إذا حسد أعوذ بالله من شر حاسد إذا حسد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال معاذ الله إنه ربي يكسن مسوى إنه لا يفلح الظالمون قال معاذ الله إنه ربي يكسن مسوى إنه لا يفلح الظالمون قال معاذ الله إنه ربي يكسن مسوى إنه لا يفلح الظالمون وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من باب متفرقا فما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت عليه فليتوكل المتوكلون فاجتباه ربه فجعله من الصالحين أن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وحفظنا من كل شيطان رجيم وحفظنا من كل شيطان رجيم وحفظا من كل شيطان مارد وحفظنا من كل شيطان رجيم والصافات صفا والزاجرات زجرا والتالية ذكرا إن إلهكم واحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إن زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب ظهورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فاتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم وشد خلقا أمن خلقنا إن خلقنا من طين لازب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل وللذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذان وقر عليهم أما أولئك ينادون من مكان بعيد يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وإذا مرض ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام قولا من رب رحيم سلام هي حتى مطلع الفجر سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس